هلا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ صباح الخير، مساء الخير. طبعا بس اشوفكم اليوم. من شفت؟ شوفوا من شفت. صار لي قد ما شايفها، صار لي قد ما ملتقي. ليش هيك عم نطلع من فلتر؟ لانه الاضاءة عكسية. عكسية. شو هسه؟ هيك. هسه احلى، بس عندي عضلات اكثر مني. بلعب رياضة لانه. وهاي وينها؟ راحت لبنان. المهم انا وجيهان اليوم قعدنا، يلا يلا يلا، تعال تعال، والله امزح، والقران امزح. قاعد يلا، قاعد شيماء تيجو، والله انت مشتاق لكم هواي. احكي. شيماء. ايوه. ايش قد تثقين بيه من 100؟ 10%. 10؟ مش كثير 10؟ 10. انت ايش قد تثقين بيه؟ ها تقول لك كثير؟ زين مد ايدك، خلينا نشوف ايش قد تثقين بيه من 10. شوف هاي على قد الثقة. لا لا. هاي على قد 10. والله عم توثق فيك. ياي عن جد واثقة فيك. شوف واثقة. 50%. تعالي، ايش قد تثقين بالمية؟ لا ما واثقة فيك. ما تثقين بيه؟ لا ديري بالك، ديري بالك. اثنين بنص عينك. واي اثنين. لا جيهان هاي متعور، هاي تعور، هاي اكثر. هاي تعور اكثر والله. شنو العفو، ايش قلتي؟ انت قديش تثق فيا؟ انا؟ ما اثق فيك. لا لا، يجوز اثق بك بعدين، بس هسه ما اثق بك والله. يلا نقوم، يلا نقوم، يلا نقوم. بعدين اذا اثق بك، بس هسه ما اقدر، اسف والله، اسف، اسف والله، بعدين بعدين. على بنات خالته. بنات خالته، لا خالته، لا خالته، ديري بالك. لا لا لا. اسف اسف اسف. يقول صباح الخير. طبعا اليوم عزمتنا جيهان على الاكل، شكرا جيهان. عفوا. بس شوفوا انا وجيهان نفس الطول، تقريبا نفس الطول، باعوا نفس الطول. لا صرت اطول. بس لا لا رجليش ترى مبينة، صارت اطول مني جيهان، كانت شوي انا اطول منها، هسه لا صارت اطول مني. فعندنا صديقه قصيرة اسمها شيماء، دائما تحشر حالها معنا، دائما. مين هي اللي عم تحشر حالها؟ شيماء مو صح؟ عم امزح والله، عم امزح. يلا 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 رجعني. قلت لك كل شوي تزعلي، اضربيه. لا لا شنو اضرب؟ انت تعلمي الوقاحة؟ يعني اضربيه يحترم. لا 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 لا. بس شوفوا التنزيلات شو تسوي، التنزيلات، تنزيلات بعد تنزيلات. هاي فضح. هو هذا البنات كلياتهم مو بس انتم. طبعا عم تذل بمنطقتها، ذلتنا يعني، ترى احنا جايين هون كثير يعني، جابتنا لهذا الكوفي. الشارع لحالها والله. شو كانت قبل؟ كانت تمسك ايدي اذا بدها تعبر، تقول لي جيهان رح نموت رح نموت. هلا هي اول وحده عبرت الشارع، ملاحظ نحن ضلينا ورا. احنا ورا، انا خايف، انا صرت انا بدي واحد. قوية. يلا فوتوا. يلا شكرا. محل. بعد والله وين قاعدين هنيالهم. قاعد نطردهم، ننزلهم، نطردهم. اي والله. خلينا نخبث عليهم ونخليهم ينزلون، قاعد احنا نرمي عليهم الحجر. انزلوا ليه؟ انزلي.